عطف إياك عيونك عيونك يأمر علي وينهان، يبدو بعطف إياني وينهان. الوعودك يا مناي روحي وينان الجفا والعداوة بلا سبب بلا سبب. اوف يابا يابا يابا، اوف يابا يابا، اوف اوف. ورمشة عينك تغوينا وتروي سهام وتكوينا، ونظرة حلوة من عيونك بتبل القلب وتروينا. كيف ما رضيت بجيرتنا، شو نساكي عجيرتنا، بعلمي رضيت بجيرتنا وحبيناك وحبيتينا. رمشة عينك تغوينا تروي سهام وتكوينا، نظرة حلوة من عيونك بتبل القلب وتروينا. كيف ما رضيت بجيرتنا، شو نساكي عشيرتنا، بعلمي رضيت بجيرتنا وحبيناك وحبيتينا. الله. مين نساكي هالجير اللي بتحبيها؟ مين نساكي؟ مين وصاك يا صغيري لا تعفيها؟ مين وصاكي؟ مين نساكي هالجير اللي بتحبيها؟ مين نساكي؟ مين وصاك يا صغيري لا تعفيها؟ مين وصاكي؟ خلي بقلبك غنية غنيناها، أحلى بحبك مضوية تمنيناها. خلي بقلبك غنية غنيناها، أحلى بحبك مضوية تمنيناها. يا كيف هويتينا صغيرة وانت كبيرة ما بتهوينا. رمشة عينك تهوينا وتروي سهام وتكوينا، نظرة حلوة من عيونك بتبل القلب وتروينا. كيف ما رضيت بجيرتنا، شو نساكي عجيرتنا، بعلمي رضيت بجيرتنا وحبيناك وحبيتينا. بعلمي رضيت بجيرتنا، حبيناك وحبيتينا. شكرا فادي. رانيا، كيف كان فادي بمرور الثاني أكيد والأخير الليلة؟ بالموال فادي أحسن بكتير من الغنية، يعني حتى قبل بتذكر وقت كنت عم تعمل مواويل، عم تطلع بالمواويل، كانوا كلهم عم بيكونوا صحيحين، وهلا غنيت الموال كتير حلو بقوة صوتك، بس الغنية ما كانت ناجحة، يعني كمان كنت ما عم بتصيب النغمة. بقى يمكن مطرب مواويل أنا رح سميك أحسن، يمكن مطرب المواويل. شكرا رانيا. أستاذ الياس، شو رأيك؟ منيح، يعني هيدي لأنه ظاهرة للعيان، هي كلمة حلوة كتير بيقولوا السياسيين، العيان بقى مش لعيان، العيان. هي هول مش عم يتخلص منهم كتير، فجأة بيصير بريت النغمة. بألمانيا ما بعرف شو بدك تعمل هلا، بدك تغني ألماني هونيك؟ تغني ألماني فادي؟ لا. بغني لشاكيرا كمان. شو؟ لشاكيرا. يا أبو ليش ليه ما بتعمل ليه ما بتعمل انتو وياها شاكيرو وشاكيرا؟ صفوا اثنين. بس شرط بدي اقول شغله، انه فادي اوقات.